اسعد الله اوقاتكم زبائننا الكرام. توفر ويانا هذا الموديل من الاقتصاديات، يتكون من 7 قطع. هذا الموديل ميزك تواليت، القزامة، كوماديات 2 والشرباية تكون بهاي الهيئة. الزاوية تكون بابتين بارتفاع الكنتور، الحجم الكبير. الكنتور ارتفاعه 2.15 متر والعرض مالته 3.15 امتار. الوجه مالته MDF 5 ملم، والداخل مالته يكون صاج صناعي 3 ملم. نرمادة شريطية على طول الباب، قفايص في تسهيل الفتح والشد، CNC محفور، اصباغ من.